عليكم متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبة، خالتي العزيزة، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون في عالم البلاستيك، عالم كبير واسع فيه بزاف حوايج جديدة وفرناها لكم في المحل. نبداو على بركة الله يا امي الغالية العزيزة. كبداية فقط، غدا ان شاء الله او بحول الله سيكون اول ايام سيدنا رمضان. على كل حال يا امي الحبيبة، اللهم اجعله شهر تفريج الهم والكرب وجبر الخواطر، وكل عام وأنتم بألف خير وصحة وسلامة يا ربي العالمين، لنا ولكم بالمثل إن شاء الله يا غالية يا عزيزة. أمي الغالية، كما راكي تشوفي نبداو فيديو تاعنا مباشرة في هذا المنظر الجميل والرائع، يعني تاع البلاستيك. اللي يحب القجوره وفرنا له جميع les motifs، كاين اللي تجي كبيرة، كاين تجي متوسطه، كاين فيها les couleurs، كاين تاع الاطفال، كاين تاع كوزينه. حنا مقبلين شهر رمضان نحتاجوها بزاف في الكوزينة، منظمات تساعدك في تنظيم المطبخ. النهار كامل وانتي زعفانه وانتي مقلقة وانتي صايمه وانتي تعبانة وانتي مع شغل الدار، تزيدي تلقاي الفوضى في المطبخ. ما عليك غير تقتني وحده كيما هذه وانت نظمتي اموراتك. خزانه جميلة انيقه، هاي ليك عندك تاع الشاف، هذه ثاني جديدة. هذه تاع الشاف، ها كيفاش تجيب قجوره من تحت، فيها واحد زوج ثلاثة أربعة، وفيها زوج بيبان يتفتحوا. وكاينين اخرين كيما هكا يصلحوا les chambres تاع الاطفال، كاين هكذا، كاين عندك هذا المطبخ، كل انواع متوفرة. كيجيو فيهم comptoir، ومن بعد تجي فيهم خزانه هنايا، ومن بعد تجيو فيها بيبان. وكان يجي هكذا porte-pain هنا من الفوق الخبز، وفيها هنا comptoir تاع الماعن تنظفي في اموراتك، وتجيو بيبان وقجوره مقسومة، كل واحد واش يحتاجها. كان فيها زوج بيبان كيما هكذا وفيها قجوره الباقي. هذه دير 580، هذه هكا 650، وهذه هكا 680 فيها porte-pain. زيد نشوفوا موديلات اخرين منا كيف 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 كيف. عندنا هذو الصغار هام ليك منا، هذو يديروا 420 الف عادي، وكاين تاع 620، تاع 530، 580، 620، مخلطين الاسعار. كاين الكبار خلاص 990، كل وحده والسعر تاعها. كيما راكم تشوفوا ثاني عندنا comptoir تاع الماعن كيما هذا فيه les couleurs، هذا فيه les couleurs، الله يبارك منظم، جبناه جديد، الله يبارك ما شاء الله. هكا عنده قجر هنايا تحطي فيه اموراتك، وعندك البيبان هنا comptoir فيه لصقه هنا نفتحوها، الله يبارك ما شاء الله. عندنا ثاني وزدنا وجبنا لكم سلة les porte-manger الكبار متوفرين، هادو تاع الماعن ثاني متوفرين. الاسعار normalement 65، 75، هكا حاجة كيما هكا، مانيش متاكد من السعر قد قد باش ما واحد الانسان ما يخطاش ومن بعد تجي خالتي تقول لك ياك قلت في الفيديو. خالتي العزيزة اني قلت لك à peu près. Bidon poubelle حاشاكم، عندنا من صغير الحجم الى كبيرهم. هذا هو العملاق الكبير خلاص، كبير خلاص، كاين من الصغير حتى الكبير. البلاستيك ثاني ما تحكيش، عالم كبير وواسع. نزيد واش عندنا ثاني؟ الطوابل تاع البلاستيك، زدنا وفرنا لكم طابله تاع البلاستيك. اللي مش قادر يشري طابله تاع الكبيرة يقدر يشري تاع البلاستيك عادي جدا، فيها les couleurs، كاين ال carré كيما هكا، وكاين l'ovale، وكاين المستطيله. زيادة على ذلك يا أمي الحبيبة، رانا وفرنا لك الطابونة، الطابونة بجميع الأحجام اللي حطيناها في الفيديوهات السابقة راهي متوفرة. الطابونة السحرية والطابونة السحرية السحرية، وكاين الطابونة اللي تجي في الرخامة، وكاين طابونة اللي ما فيهاش رخامة. الأسعار كما كنا شفناها في المرة السابقة تاع الفيديو اللي فات. طابلة l'ovale هايديك فيها les couleurs les motifs، كاينة هكذا، هادو تقريبا فرد motif، كاينة هكذا، وكاينة هذه carrée، وكاين هكذا، ومازال les motifs اخرين، يعني كل واحد واش يحتاج يخير. هاي ديك الطابله كاينه. الكراسي ثاني كاينين، كراسة بويض كيما هكذا ولا كراسة كيما هكذا، وكاين طابوريه ثاني، يعني اشياء كثيرة. هذا الطاج ما نظمناهش مليح parce que جبنا سلعه الله يبارك ما شاء الله. امي الغالية، امي الحبيبة، كيما كنتي شتي معايا جولة اليوم كانت في البلاستيك. انتظرونا في جديد اخر، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. في نهاية الفيديو امي الحبيبة واش راح نقول لك؟ يقول لك تسامحوا قبل شهر رمضان، سما في اخر ايام سيدنا شعبان على كل حال او الاخ شعبان. تسامحوا يا امي الحبيبة، ما نعرف هذه دنيا كل واحد وكيفاش. غدا ان شاء الله حيكون اعظم ايام، يعني وهي ايام رمضان الله يبارك المبارك. يقول اللهم اني عفوت عن جميع خلقك فاعف عني يا الله. يعني انسان مسامح كريم، اي انسان يبني صفحة جديدة مع ربي سبحانه ويسامح كل نفس كان مقلق منها ولا زعفان منها، ما نعرف ربي سبحانه ويسامح عبده. même انت امي ثاني الغالية تقدري تسامحي. ونقول لكم شكرا حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه.